صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا صافا الحمد لله يا ربي. اليوم نوض صباح شويه بكري باسكو جي بوكو دو ميناج ا فير اليوم. جي بوكو دو ميناج ا راترابي بلوتو فيو كو عندنا 3 ايام بلا الماء، دونك عبالكم كيفاش اون اسي دو ديكونوميزي او ماكسيموم لا ريزيرف اللي كاين باش ما نقعدو شامبان. فوالا. دونك اليوم انا كيما نقولوا انا جو في تو راترابي، جو في تو نيتوايي لا روتين تاع الميناج. فوالا. حبيت نفيلم لكم هكذا كيفاش ندوز لا جورني ديالي وين يكون عندي شغل نديرو سي تو. سينو الفطور تاعي خلاص طيبتو تاع ما قلت لكم بكري، دونك جي بروفيتي بور كويزيني باش نطيب هكذا باش نكون اليز. لي شامبر اوسي سي في نحيت الفراش وكاع، مازال ما سيقتو كاع، مي الفراش نحيتو. الدراري كاع ياكلوا صباح حبتهم لاكراش، ودوك انا حنطيب الكسره ولا خبز طاجين. فوالا شهيت راه عندي شحال ما كليناهاش، دونك انا حندير كسره. فوالا دونك فوالا جو في فو فيلمي كيفاش لا سويت تاع لا جورني تاع اليوم راح تجوز. و بون جورني اي ا توت ا لور. والفطور تاع اليوم الوغ جي بريباري اون صوص روج بلي ليغوم مع شويه لا فياند هاشي، وغليت شويه رز. فوالا دو ري بلون سامبل. فوالا. وهنايا انا حنوجد الخبز طاجين ديالي. الوغ هنا جي ميزوري بهاد لو بول. هنا درت دو بول تاع لا سمول نورمال، سمول موين. زدت لها مغرفه صغيره، مغرفه ماشي معمره مليح تاع لا لوفور تاع الخبز. فوالا انا نحب ندير له الخميره تاع الخبز باش يجيني طري ما يجينيش يابس. ودرت مغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك هكذا باش كي نطيبو يجيني هذيك لا كولور هذيك دوري. فوالا. زدت له الملح وزدت له شويه سكر. الوغ هنا السكر درت قيس مغرفه صغيره برك، جوست زدتها لهذيك لا لوفور بولونجير باش تخدم. فوالا. ودرت له الزيت. هنايا درت خلطت ما بين زيت زيتون وزيت نورمال. درت كاس ماشي معمر، خلطت فوالا قلت لكم زيت زيتون وزيت نورمال، ودرتو في هذيك لا سمول، وبديت نخلط بيان بيدي باش هذاك الزيت كاع يدخلو بيان. ومن بعد بديت نشمخ بالماء، بديت نطمي في هذيك لا سمول بالماء، وعجنتها الماء يكون دافي شويه وبديت نعجن فيها. الوغ هنا انا درت زوج خبزات باسكو الطاجين ديالي صغير، ما نقدرش نفورمي خبزه ونطيبها هكذاك ديريكتومون. الطاجين ديالي ما يرفدهاش، دونك جي بارطاجي لا بات هذيك اون دو وجلي ايطالي. وفوالا خرجوا لي زوج خبزات موين، يعني ماشي صغار، موين. فوالا. وهنا جيت مبريباري ان غاتو ا لورانج، ان غاتو رونفيرسي ا لورانج. الوغ هنا جي بري دو كاسرول، وحده درت فيها كاس سكر خليته يذوب باش يولي لي كراميل، ولا دوزيام حطيت فيها دو فير دو مع ان فير دو سكر. جي بيان ميلونجي هذاك لو سكر باش يذوب لي بيان. بعدها جي راجوتي كلكو مورسو دورانج باش لو سيرو تاعي يجي فيه لو غو تاع لورانج. الوغ هنا فهاد لو غاتو جي اوتيليزي دو زورانج، واحدة ونص قسمتهم هكذا اون فين ترانش هكذا بور لي زيتيليزي في الديكور، ولا موتي اللي قعدت قطعتها ودرتها في السيرو. وانا نرفد في هذوك لي ترانش ديالي ونحطهم داخل السيرو باش يطيبوا لي شويه، باسكو حبيتهم يجوا لي كونفيت هكذا باش كي نديرهم في الكاطو تاعي يطيبوا، ما كيما نقولك يجيو بنان، يجيو طايبين، نقدروا ناكلوهم. فوالا. وهنا بعد ما لو كراميل تاعي سي بون راهو داب، لو سكر تاعي داب، جي راجوتي ان دومي فير دو وبديت نخلط بيان باش يجيني ليكيد هكذا، باش كي نديرو في لو مول ديالي فوالا نقدر نمشيه بيان، جوغ يمشي لي في كاع لا سيرفاس تاع لو مول. فوالا. وهنايا راني جيت نحي هذوك لي طرونش تاعي تاع لورانج من السيرو. هنا قعدوا واحد 3 مينوت هكذاك بعد ما طرايو. فوالا. نحيتهم من السيرو ومن بعد صفيت هذاك السيرو تاعي وحطيته في الفريجيدير، باسكو نسحقو يكون بارد باش نسقي به الكاطو، لازم يكون بارد.
وانا جي بري هادوك لي طرونش دورانج جي كومونسي على ديسبوزي كاع فوق هذاك لو كراميل هكذا باش يبردوا لي ديريكت مع الكراميل باش كيما يقولوا يقعدوا في بلاصتهم كي نرمي لهم هذيك لاباط تاع الكاطو من الفوق ما يبوجيوش ما يطلعوش داخل الكاطو ولا كيما يقول كي يتحركوا بلاصتهم يقعدوا بيان فيجي في بلاصتهم. وانا جو كومونس ا بريباري لو غاتو. الوغ هنا جي بري 3 حبات بيض درت لهم اون بانسي سيل نص كاس حليب نص كاس زيت نص كاس سكر خلط كلش زدت لهم 2 كويير سوب دو فينيغر بلان دو لا فاني 2 فيغ دو فارين و ان ساشي دو لوفور شيميك خلط كلش ومن بعد درت هذاك لو ميلانج درته فوق داخل لو بلا تاعي داخل لو مول تاعي وحطيته يطيب ا 180 دوغري بوندون 20 مينوت. وانا بعد ما طاب راني جبدته هنايا جو لي ديمولي ديريكتومون سخون باش ما يلصقش وبديت نسقي فيه. الوغ هنا لو سيرو تاعي سي بون كان برد دونك راني نسقي فيه بيان حتى وين تشمخ لي بيان. وانا خليته يبرد ومن بعد جي كومونسي ا كوبي هنا اون ترونش بور فو مونطري كيفاش جاني جي فولو كوبي هكذا ان مورسو باش تشوفوه. بون هنا شوفوا لي زورانج تاعي قلت لكم تالمون elles étaient confites دونك يتقسم لي بيان بالا ماشي ناشف. دونك فوالا كيفاش جا الكاطو ديالي. جو بونس هاد لا ريسيت تعرفوها باسكو بكري ملي كنا صغار وحنا نديرو هاد الكاطو. انا شفت ماما ملي كنت صغيره هي ديرو. فوالا كيفاش جاني الكاطو ديالي. وهنايا اني جيت للصالون بعد ما كملت في الكوزينه. هنا كانت واحد الوحده ونص هكذاك باسكو جي ان بو طاردي في لا كويزين دونك بون هنا كيما راكم تشوفوا جو بونس لي عنده الدراري يفهم بلي ميم سي تكون عندهم اون شامبر مي يجيهم اللعب عزيز في الصالون. ما باليش وعلاش انا ولادي بيرسونيلمون اللعب يجيهم عزيز في الصالون معليش. دونك هنا جي كومونسي ا تو راماسي جي كومونسي نرجع كلش في بلاصتو لي جوي تاعهم قاعد نديهم لبلايصهم و بون هنا هذاك النهار جي فولو كيما يقول لك حبيت نيطواي هاد لي فوتوي باسكو كيما راكم تشوفوا لي ستان غري كلير دونك لا كولور تاعو لي كلير دونك لي طاش تو يبانو فيه دونك جو لو نيطوا. بون انا جو لو في با سوفون جو لو في قول واحد اون فوا بار 20 جور ولا ان موا هكذاك جو لو نيطوا. نرفد كيما يقول لك ان برودوي. بون هاد لو برودوي هادوك اللي باش ينيطوايو بهم لي كوسان تاع لي فواتور عند لي لافاج اللي يتباع هاد لو برودوي يعني. انا راجلي يجيب لي منو اون بوتيت كونتيتي ونديرو في 5 لتر دو باسكو لي تري كونسونطري ما تقدروش تخدموا به هكذاك ديريكت امبوسيبل لازم لكم بزاف الماء باش يتشلل. دونك انا نديرو في 5 لتر تاع الماء ونستعملو ديجا هكذاك راكم تشوفوا il est bien concentré. وهنا جو باس بان شيفون يكون اوميد ويكون بروبر بيان سور. جو باس كاع هذوك لي فوتوي. بون هنا كيكونوا دي تراس بون كيكون هكذا دي الغبره ولا جو باس فيت في اون فوا برك يتنحى بصح كيكونوا هكذا عندي دي طاش هكذا كيما يقولوا دو غروس طاش جو سوي اوبليجي دو ريباسي هكذا نزدت له شويه باسكو هنا جافي اون طاش ما حبيتش تنحى دونك زدت له شويه البرودوي خليته شويه يخدم و j'ai frotté voilà donc moi je fais ça comme une fois par mois et je laisse sécher parce que vu que نجوز عليه بان شيفون اوميد دونك يجيني شغل مشمخ شويه هذاك الفوتاي يكون مشمخ دونك لازم نحل عليه باش ينشف ليه بيان باش ما تجينيش الريحه تاع ليميديتي فوالا. وهنا vu que c'était une belle journée donc j'ai profité pour aérer pour ouvrir كلش هكذا باش الدار تنفس voilà.
الوغ بعد ما نيطوايت كلش هنا جيت نمسح. الوغ هنا مسحت بوسمو اون سيربيير برك. ما حبيتش نسيق باسكو الماء ما كيما قلت لكم ما كاش، دونك شحيت على هذيك لا سيتيرن. كنت خايفه الماء ما يوليش، وكيما كان الحال هذاك النهار والله ما تلقوا لنا الماء، دونك جي بيان في دو نبا غاسبيي بزاف الماء. وهنايا جو سوي ريستي سور ما فان كيما يقولوا، باسكو كنت حابه نسيق، كنت حابه نرمي الماء ونجبد يلا يلا والبالي الفوطوا. انا نموت على السياق يعني، واش نقول لكم، انا نموت على كنصب نسيقوا كاع هذاك الصالون، مي لا غالب جي با بو معليش. دونك مسحت برك من الشاف هكذايا، وكملت مسحت كاع الدار، كملت مسحت لا كويزين كولواغ اي تو. وهنايا الدراري راهم ولاو من لاكريش، ماشي وحدهم بيان سور، سي باباهم اللي رجعهم لاكريش اللي يطلعهم. وهنايا جيتي بريسي دو تو رونجي دو فيرمي سورتو، باسكو كان برد شويه الحال، خفتهم يمرضوا، دونك غلقت كلش. فوالا دخلت كلش، نفضت هذوك لي طابي تو، دخلتهم وغلقت الطاقه ورجعت كلش لبلاصتو. بون هنا كنت تشوفوا لي جوي راهم ولاو الصالون، ما خلاوليش مام با الوقت نشوف هذاك الصالون مفرو ديالو كان ساعه. فوالا وهنا جي بري ان بلاد. الوغ هنا سي ان كيما نقولك سي ان سول بلاد، جو لي كوبي اون دو، درت له لوغلي انفان الطايور اللي دار لي لوغلي مش انايا، ديتو الطايور دار لي لوغلي. وهنا خرجوا لي دو بلاد فوالا بور كوفرير هاد لو فوتوي. اوليو نشري زوج دو بلاد، جي اشتي واحد برك قسمته على زوج كوفريت به هذاك الفوتوي. وانا نرجع كاع دوك لي كوسان لبلاصتهم، و فوالا جي اساي دو تو رونجي، درت دي زودوريزون. دونك فوالا كيفاش تخلص الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا شفتوها جوسكو بو. نوبليي با دو vous abonner et à bientôt ان شاء الله.